طبعا كنعيشو حتى حنايا انا وياه مشاكل كبيرة وكبيره، حتى شي انسان ما مكمول، حتى bien sûr سفيان ماشي مكمول. واحد الوقت صراحة كتفكر فيها، كيجيك التفكير، كتقول شداني. ان واحد فيكم هو اللي خصو يعيش ويستمر، والواحد اخر غادي يودع ويمشي عند ربي. غنختار ان نودع اخي عبد الرحمن. لما تختار؟ اختار راسي. تينا تعيش هو يموت. تزيدوا لنا شي لاعب واحد ولا صافي؟ شكرا، كنعتزلو. ان شاء الله. لا صافي، اصلا وصل. وصل. هادشي هذا وصل. والسلام عليكم، كيف حالكم؟ بخير مزيانين ان شاء الله، تكونوا بخير على خير وكل شيء وهذاك كيف ماشي مع رمضان ان شاء الله تكونوا مزيانين، حتى شي واحد ما كيترمضن ولا شي واحد اخر، تكون الامور تحت السيطرة. فاليوم مرحبا بكم معنا في الكلمة هي كل شيء على ميد نيوز، ومعنا ضيوف استثنائيين بالنسبة لي انا، حيت معرفة قديمة وعشرة قديمة، وكنتشاركوا بزاف الحوايج بحكم اننا دوزنا من نفس البرنامج، عندنا نفس الاهتمامات كانت في الموسيقى، وحطينا العائلة ديالنا هي في الاهتمام الاول، فكنتشاركوا في بزاف الحوايج. فمرحبا بنا ومرحبا بكم. لاله بوتينه، كيف الحال؟ بخير؟ الحمد لله، بارك الله سيدي فيك. سفيان، كيف حالك؟ الحمد لله خير. ما كنحسش براسي كنصور بحكم اننا ديما كنتلاقاو، ديما جالسين. انا دابا كنحس فاليوم جلسه عائلية صراحة، ماشي شي جلسه. ناقصاها صراحة، الجلسة ناقصاها. كوثر وآلين. آلين. سالم. سالم. ما نصوروش ديك الساعة. وياقوت وتبقى فلوس نزل، ولكن الحمد لله هذه الحلاوة ديال العائلة. داكشي اللي كاين. واخا هي صراحة. كتجي في المقابل الحوايج اخرين، ولكن ملي كتسمع كلشي كتشوف كتلقى راسك باللي الا ربحتي العائلة ديالك ربحتي كلشي. طبعا العائلة راه شي حاجة كبيرة صراحة، كتكون عائلة راه سند، وعائلة كتسمى استقرار، يعني انسان في عائلة مستقر، الحمد لله نعمه كبيرة مع سيدي ربي. الحمد لله. فالبرنامج فيه ثلاثة ديال الفقرات. الفقرة الاولى هي الكلمة في مقابل جملة، كنعطيكم واحد الكلمة، نتوما كتاخذوا الوقت ديالكم الكافي، كتحاولوا ما امكن انكم تعبروا لي على ديك الكلمة بجملة، بجوج، ثلاثة، المهم تخرج اللي في قلبك على ديك الكلمة. غير هو الشرط اللي كاين ان مثلا انت غتكون عامل casque وبوتينه غتعبر، الثانية بوتينه تعمل casque وسفيان يعبر، هي باش التعبير تكون واحد الشفافية، ما تكونش شي شوف هيدا ولا هيدا، شي واحد فيهم ما يعبرش مزيان. صافي نمشيو. مرحبا. على بركة الله. سفيان هل تسمعني؟ سفيان ماشي هنا، المشكلة هو جالس مكونسونطري بواحد الطريقة غريبة. على أي. كي زعما stress هيدا. تاتينا كيستريسي. لا هو هيدا راه أمور تحت السيطرة. أول كلمة غنبداو بها كيف ما قلت لك، الكلمة بجملة، يعني تينا عبر كيف ما بغيتي. اللي عليا أنا نعطيك واحد الكلمة وتينا خذ راحتك، نسى لي هاد البلاطو، نسى الأضواء، نسى أي حاجة. بوتينا غتعبر على ديك الكلمة باللي في قلبها. مشينا؟ يلا بينا. الكلمة الأولانية هي هو، صراحة ماشي هي، هو سفيان. سفيان، الطبع ديال سفيان، شنو كيعجبك في سفيان، شنو ما كيعجبكش في سفيان، خذ راحتك. سي سفيان ها هو صمم حدانا كيتصنت الموسيقى. ابتسامة لا. بسم الله. دير. واخا سفيان هو سند، هو حياة، هو عائلة. هو بالنسبة لي يعني الماضي والحاضر والمستقبل. سفيان هو أول حب ديالي، وزعما من سليم دا بلاصتو. لا صراحة ما داش بلاصتو. أنا زعما ماشي من النوع اللي كنخلي ولادي يديروا بلاصة ديال الأب، لا بالعكس. ما دا بلاصتو حتى واحد، وما كنظنش غادي يدي بلاصتو شي واحد. عايشين واحد الحياة أنا وياه اللي الحمد لله شويش بشويش كنتقاتلوا ونطيحوا ونوضوا. تبزوا، تصالحوا. طبعا الا غنقولها يعني بالفرحه ديالها، بالمشاكل ديالها، بكلشي. طبعا كنعيشوا حتى حنايا انا وياه مشاكل كبيرة وكبيره، والحمد لله دائما كنقول احسنت الاختيار، واخا كيعمل لي بزاف ديال الحاجات زعما. طبعا حتى شي انسان ما مكمول، حتى bien sûr سفيان ماشي مكمول. واش واخا انا غتقدر؟ نهضر ما غاديش نقدر نسكت. واش غتجبر في حال سفيان؟ الصراحة ما كنفكرش انني نفتش على شي سفيان اخر. يعني ما كايناش بحال سفيان بالنسبة لك، هو سفيان سفيان. ما كنفكرش صراحة نفتش واش كاين شي مقارنة بيناتهم. انا بالنسبة لي مقتنعة بسفيان، بالخايب ومن المزيان، donc ما باغياش انني نفتش اصلا واش كاين شي واحد في حاله ولا لا، ولا نبدل ولا لا. donc، يعطيك الله الصحة. لا. امور تحت السيطرة. مثلا فرض الله، قدر الله، لا قدر الله، كان سفيان محتاج نكلوه وتبرع له بها. اذا كان من نفس زعما طبعا داكشي الظروف ديالي. تهيأت انه من نفس الظروف. طبعا، علاش ما نتبرعلوش بها بكل وإلا تحطيتي في موقف لا قدر الله بعد عمر طويل، حنا غير كنقول لو تحطيتي في موقف ان واحد فيكم خصو يودع الحياة والاخر يربي بلاده. يربي؟ يربي ولادكم. ولادو. يكمل. يعني واحد غادي شي يكون لما تختار؟ اختار راسي. تينا تعيش هو يموت؟ لا. او لا، هو يموت تينا تعيش. صراحة صعيب، ولكن لو فرضا. زعما على حسب ذكرتي الاولاد، العواول هنا. يعني هنا. انت خصك تربي العواول. هنا كنوقفوا. هنا كنوقف. حيت كتشوف خصوصا انه سليم وياقوت باقي صغارين وصغارين بصح، يعني الاحتياجات كاملة تقريبا كنعملهم انا، خصوصا ان سفيان الوقت ديالو تقريبا دابا مع المشروع وديك الشيء، يعني انا تقريبا كندوز معاهم 80% ديال الوقت. يعني اخترتي تينا تبقى، سفيان؟ ما اخترتش، ما صراحة ما قدرتش نختار، ولكن اذا زعما شي حاجة فوق. طبعا حنايا كنضحكوا. الله يخليكم بعضياتكم. امين. زعما ما نقدرش نختار ونقول لك انا، ولكن زعما كتشوف الاحتياجات ديال الوليدات، شكون اكثر محتاج لهم وشكون يقدر يربي اكثر. السند ديالهم هي كل شيء، فتبارك الله عليك. بارك فيك. ثاني مع سي سفيان، صافي، الله الصحه، صافي ولفتي على ال casque، واقيلا عطينا casque، كاين casque. صافي ساليتو. لا، صافي. قشرتو فيا مزيان. لا. سي سفيان، لا بوتينا عطاه الله الصحه. تبارك الله. كاع الاسئلة جاوبت عليهم صحاحين، مشات في الامور مزيان. الحمد لله. صراحة ديك الكلمة عطاتها حقها واكثر. تبارك. دابا جات النوبة ديالك، وعافاك ما تحشمش بينا، حنا الرجال ديما كناكلوا في طهران، فديما تزقي معنا. ان شاء الله، علاش لا. الكلمة اللي عندك سهله. اولا بعدا خصك تنسى البلاطو، الاضاءه، كلشي، نسى هذا العالم اللي انت فيه، وعبر كل ما في قلبك بهذه الكلمة اللي غادي نعطيك، والكلمة هي بوتينه. بوتينه. الطبع ديال بوتينه، حياتكم، اي حاجه، خذ راحتك. واخا، انا بالنسبة لي نكذبش عليك، بوتينه هي اول حاجة الشريكة ديال الحياة ديالي. donc النهار الاولاني اللي اختاريتها، اختاريتها بقلبي، يعني ما اختاريتهاش بعقلي صراحه. donc لهذا صراحة بزاف د الحاجات كيوقعوا في الحياة ديالنا، بزاف ديال الطلوع والهبوط كنعيشوهم في الحياة ديالنا بحال اي couple، ولكن صراحة ملي كنجلسوا كنهضروا كنرجعوا كنجبروا باللي راه vraiment داكشي اللي عشناه النهار الاولاني وداكشي اللي تلاقينا عليه النهار الاولاني باقي الحمد لله كما هو يعني. ولكن القلب كان متوافق مع العقل كنظن، او لا العقل كان كيقول حاجة اخرى؟ لا لا، القلب والعقل توافقوا، ولكن الحمد لله. الاختيار كان بالاساس كان بالقلب. ايوا، باش تبات في الدار وصافي. لا، الحمد لله، ان شاء الله بيس. صح، في الزنقة اخيتي. لا لا، ان شاء الله لا، ان شاء الله بايت في الدار. كيفاش كتشوفوا راسكم من دابا 5 سنين؟ شوف، انا كما كنقول مؤخرا، الا جيتي سقسيتيني السؤال من هنا العام قبل، ما كنتش كنفكر كنخايل راسي انني غنكون في داكشي اللي وصل له دابا. donc شوف، انا كنامن باللي ان شاء الله من هنا لواحد 5 سنين قدام غتكون حياتنا تحسنت، غيكونوا ان شاء الله ماشيين في واحد المنحى تصاعدي، كنربيو ولادنا مزيان، كنخليهم مخصوصين من حتى شي حاجه، لانه دابا حنا وصلنا لواحد المرحلة ديال انك اي حاجة كتعملها كتعملها على حساب ولادك وعلى قبل ولادك، يعني اي حاجة كتقاتل. حسينا بالابوه. صراحة كتقاتل باش انك تشوفهم في واحد المرتبة مزيانه، عايشين عيشه كريمه. واش بوتينا ام تستاهل الكلمة ديال الام على حقها وطريقه؟ صراحة تستاهل وتستاهل اكثر بصراحه. شوف، كتضحي واحد التضحية اللي هي نقدروا نقولوا هي صراحة يعني خلقت في الغريزة ديال الام، ولكن داكشي اللي كتعيشو هي صراحة والتضحيات اللي كتضحي تستاهل تكون اكثر من الام صراحه. اعطاك الله الصحه. الله. سؤال بسيط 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 دوزنا قبيلة. هذاك بسيط هو اللي كيخلع. لو اقتضى الامر ان بوسينه ياك كانت واقفة على كلوه، واش تعطيها لها؟ في حاله ان الظروف كانت بيناتكم متوافقة من ناحية ديال الدم ومسائل كامله، واش تبرع بالكلوه ديالك بوتينه ولا لا؟ طبعا، هذه ما بدون نقاش. بدون نقاش. وإلا تحطيتي في موقف انك لا قدر الله بعد عمر طويل، حنا لو ان واحد فيكم هو اللي خصو يعيش ويستمر، الواحد اخر غادي يودع ويمشي عند ربي. غنختار ان نودع اخي عبد الرحمن. عرفتي علاش؟ شتي علاش؟ كتعرف الرجال هيدا كيضحيو، هيدا الطبع ديال الرجال، خصهم يضحيو. صراحة علاش؟ هي كأم وهي زعما صراحة تقدر يعني. يقدر تعطيك اكثر، يعني انا تربي لك ولادك احسن الله من يرحم والديك. يعني تبارك الله. انا واخا صراحة كنشوف راسي دابا كنحاول نعمل المجهود ديالي، ولكن واخا حتى دور الأم لا 5% يعوض. واخا 10% دور ما الأم لا كنوصلش لذاك المجهود اللي كيعطيوه دور هما الصراحه. الام لا يعوض، ما عنده ما يتهلا فيها. تحية الام ديالي بعدا، وتحية الامهات كاملين، والله الله يسمح لنا يخليهم، من الله الوالدين. يسمح لنا منهم، الله. والله يخليهم لنا في التاج فوق راسنا اخي ديالي. عطاك الله الصحة، عطاك الله الصحة. صافي، الأمور تحت السيطرة. ندوزو للمرحلة الثانية من الفقرة الأولانية اللي غتكون كلمة على المباشرة. نعطيكم بعض الكلمات اللي غتكونوا عادي حوار بيناتنا. ودابا غنمشيو للمرحلة الثانية، هي أنني نعطيكم كلمة انت وكلمة هي، و كل واحد فيكم غادي يعبر كيف ما في الاول، غير هما غتسمعوا بعضياتكم دابا. صافي، دابا زولنا ديك المسائل هذيك، بغينا نخليهم حتى الحلقة باش تفرجوا من المتابعين وتسمعوا. ما ربما سفيان باقي غنزيد نتلاقاه بعدا من بعد الحلقه، والله ناكد لك زعما والله مشكل زعما بهرتيني الصراحه، الله ضحيت. يحفظك، الله يحفظك. نبداو. الكلمة الاولانية اللي غنقول سفيان هي العمل، بحكم ان سفيان كان في منطقة الراحة، كانت عنده واحد الخدمة توقيت عادي جدا، السبت والحد راحه. قرر انه يخرج من منطقة الراحة فجاة ويمشي يعمل projet ديالو خاص به، اللي بزاف التحديات فيه، وشحال من مرة كيخدم 16 ساعة وما كنشوفوش. انا كتجيب شي مرة سيمانه فين تينا سفيان؟ انا في المحل خرج. اش غنقول لك، بحال اللي قلتي كنت في منطقة الراحة وخرجت منها ومشيت لمنطقه التماره وحريق الراس. شوف، صراحة كاينه فيها الحلاوة، ولكن صراحة صعيب. صعيبة بزاف. تحدي صعيب. صعيب بزاف. علاش؟ 11 عام اخي عبد الرحمن، وانا تبروغراميت على توقيت اداري، وتبروغراميت على الحياة ديال الإدارة والسلطة والحضارة. ال salariat، ويعني ما ماشي كنهمش المسؤولية اي حاجه، غير الخدمة شوف، ديالي صافي اللي عليا. كتوصل كتدخل في الوقت الخدمه، كتخرج في الوقت، كتنسى عليك اي شي حاجة اسمها الخدمة. دابا لا، دابا خصك توقف على كل كبيرة وصغيره، خصك اي تفصيل. الكاميرا قبيلة تدمع حد. اي تفصيل صغير خصك توقف عليه. اي حاجة في محل كيعيطوا لك الدراري، هذه شنو نعملوا فيها، هذه شنو نعملوا فيها، يعني خصك واش وصلت بك شي خصك مراحل تاخذ. ندمتي علاش سمحتي في الوظيفة في مقابل المشروع ديالك؟ وشي اوقات وظيفة. صراحة واحد الوقت شوف وصل نقدر نهضر ولا خذ لا؟ راحتك. واحد الوقت صراحة كتفكر فيها، كيجيك هاد التفكير كتقول شداني. بوتينا شنو كان الدور ديالك ديك الساعة؟ انا قلت واحد الكلمة خصني غير نكومونتي عليها، كون في منطقة الراحة. هو منطقة الراحة، ولكن ماشي ملي كتشوف نفسية. بعيد، انت ملي كتشوف بعيد ماشي كتقول راحة إلى متى؟ نفسية. هي إلى ماشي متى؟ راحة، هو ما كانش في واحد الراحة نفسية، واخا كان التوقيت عنده بحال اي salarié ب 8 ل 6، والسبت والحد libre، كيتخدم 6 وقسمين، كيفكرش في داكشي اللي قبل. بالحق كنتي دابا كتستاد سفيان السبت والحد، دابا فين كتلقى سفيان؟ ودابا هذا هو كنخرج في الاشكال، العشية كيبقى واحد هذا هو شوية د الوقت. التحدي الكبير، وهذه هي الصعوبة اللي جابرينها حاليا في الحياة ديالنا. كان الوقت شويش ليلي، شويش الوقت نولادو، bien sûr الوقت نراسو. دابا ما كاين لا وقت نراسو، دابا لا وقت بقى نولادو، كسبور. لا وقت ليلي، لا وقت نصحابو، عرفتي علاش؟ لا وقت الهوايات عرفتي ديالو. علاش؟ حيتاش دابا في هاد المرحلة فين حنايا بحال كتشوف شي bébé راسك صغير كيكبر، خصك كتشوف توقف projet لا، علاش؟ وكتشوف راسك الا ما خدمتيش ما كاينش البديل، ما كاينش لا، البديل، ما كاينش صافي، باش تعيش، صافي، ما كاينش انت باش تعيش. انا خصصت الوقت ديالي لل projet. donc عملتي واحد الخطوة، نزلتي بحال تقول نزلتي راس المال ديالك كامل في واحد الحاجة، خصك كتقاتل باش تنجح ديك الحاجة. وشوف، تقدر ديك الحاجة ما تنجحش وتقدر تنجح، ولكن انا احسن. ولكن انت كتعمل المجهود ديالك وكتقول انا نكافح باش انا ننجح احسن ديك الحاجة. نحاول او لا نعيش حياتي كاملة ما نحاولش. لا، اصلا زعما انا كنأيدك على هذه الفكرة. انا وكنت شوف من المشجعين ديالك والحمد لله رب الحمد العالمين. لله. انا النهار الاولاني راك عارف عبد الرحمن، النهار الاولاني ملي خديت القرار ديالي وعملت هذا الشيء عملته عن اقتناع، الحمد لله. يعني ماشي تيسر عملته الله، حيت الواحد ملي كيتوكل على الله ديك صافي الشيء، كيقول انا الطريق قدامي صعيبة. كدوز، صافي المتابعين شوف، يقول لك صعيبة، لا، انك لا، تسمح ماشي في الوظيفة سهلة. ديالك. لا ماشي سهلة، وعندك واحد ال salaire مرتاح فيه، ماشي سهلة، وتسمح في كل شيء وتخرج من ديك الخدمة اللي قريتي انت عليها وتمشي تعمل projet ديالك خاص وتبدا من ال zéro، راه تحدي كبير. فكنشجعك و projet في واحد ال domaine اللي هو ماشي اللي هو ساهل. صعيب ديال الماكلة الطنجه، صعيب بزاف، فيه واحد ولكن فيه فيه واحد انت المنافسة قد كبيره. وقدود ان شاء الله يا ربي. إن شاء الله. والداعم الرسمي ديالك بوتينه اصلا. صراحة، كاين شوف. plat اسمه بوتينه. بوسينه، شوف. شو الحب، شو الشعبية ديال الحب، قال لك قلب الراجل هو المعدة ديالو، فهو هو جا غير صدفه، هو جا غير صدفة هذيك ال plat صراحه. ولكن صراحة من زعما عطى واحد النتيجة كبيره، يعني مقارنة مع les produits اخرين اللي كاينين، تا هو صراحة عامل الوزن ديالو كبير. تبارك الله عليك. بغيتك تشوف في الكاميرا، نسى بلاطو ياك. بغيت سفيان من دابا 5 سنين كيهضر مع projet ديالو، حيت دابا projet ديالك دابا في البدايات ديالو، بغيتك تشوف تماك وتخيل ديك projet ديالك وتهضر معاه. ان شاء الله يا ربي الحبيب، من هنا 5 سنين ال projet غيكون كبر ان شاء الله، غيكون واحد يعني غنكونوا عملنا الاسم ديالنا ان شاء الله، ماشي غير في طنجه، ان شاء الله على المستوى الوطني، وعلاش لا على المستوى الدولي. زعما صراحة كاينين افكار انني نمشي يعني مشروع نكبرو، نمشي فحال تقول، فحال قلتي bébé وتبقى ماشي معاه، تشوفو كيكبر انت وياه كتكبر وياقوت. داك الشيء. تزيدوا لنا شي لاعب ولا صافي؟ شكرا، كنعتزلوا. الساعة الساعة ان شاء الله pause، ملي كبر المشروع ان شاء الله نفكروا في اللاعب اخر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. لاله بوتينه، حطيتي الاحلام ديالك على جنب، علاش؟ كنتي مشيتي عملتي ال designer وقريتي وعملتي مشروع، وفجاة حطيتيهم على جنب، قلتي العائلة اهم، الى متى؟ صراحة ما حطيتش على جنب، بحال نقول عملت pause في حياتي، خصوصا انني صافي كنت ناوية انني غنبدا، يعني بحال الخطوة الاولى ماشية فيها، هبلت، donc جات لاله ياقوت، اضطرينا اننا نوقفوا، و bien sûr في ديك الفترة سفيان عمل الخطوة الاولانية في المحل ديالو، donc باش انني نبقى في جهة وسفيان مقاتل في جهه، فضلت اننا ديك l'effort اللي غنعطي انا في الحاجة ديالي نزيدو على l'effort اللي مع سفيان وندعمو، donc يمشي ان شاء الله محل مزيان، يوقف على رجلو بحال اللي كيقولوا، يولي سفيان حتى هو قادر انه من بعد يجبر وقت تحت ليلي، وهكذا انا نكمل وهو يكمل، ونعيا انا يقول لي صافي زيد، ويعيا هو يجبرني عاوتاني نقول له انا صافي زيد. ان شاء الله. ان شاء الله الاحلام ديالي والاهداف ديالي باقي في بالي، وباقي عندي بزاف د الحاجات، donc نقدر نعدل. كانت هذه ماشي كلمه، بغيت نبدا معك الحوار، حيت الكلمة اللي خصني نقول لك هي فراق الحبايب. واحد النهار جا التليفون وكنتي مع واحد الشخص اللي هو كل شيء زعما في الحياة ديالك، وجا واحد التليفون اللي الو، السلام عليكم، عمي سفيان، عمي الحسين، الله يرحمه. وواحد الفترة كانت عندك حساسة بحكم انك ان شاء الله جات ياقوت من الدنيا. هو كان واحد الانسان طيب زعما، فهمتي، عمي حسين انا كنعرفو مزيان، كان واحد الانسان طيب، كان ديما ضاحك، ديما ابتسامة في وجهه رغم انه كان مريض. كيفاش تقبلتي هذه المرحلة انك ان شاء الله جات ياقوت من الدنيا، فارقك واحد الانسان عزيز عليك واول حب في حياة اي بنت؟ اسمح لي، ولكن تا انا كان عزيز عليا بزاف، والله يرحمه والله يوسع عليه، كان عزيز على اي واحد كيعرفه. الصراحة كان نعم الرجل، ما عمرك تسمع، بالنسبة لي انا زعما عشت مع سنوات، دوزت مع ما عمري سمعت منه كلمة العيب. وتا ملي كنت كنجي مثلا عندي شي مشكل كنجي نهضر معاه ولا شي حاجه، سبحان الله ديما ضاحك، كيقول لي خذ، كيقول لي شوف، كيقول لي خذ، شوف، خذ الامور، ما تاخذش الامور، حاول ما تقاسش مع الحاجه، حاول تاخذها ببساطة وحاول تاخذها يعني بواحد l'esprit، بحال كنقولوا esprit ouvert، يعني ما تحاول ما تضغطش على راسك. صراحة خلى بلاصتو كبيره، الله يرحمه ويوسع عليه. سليم، كيفاش تاقلم مع الوضع؟ كان عزيز عليه جدو، كان ديما كاين معاه، ديما يخرجوا يتلاقى. كيفاش عملتوا، عطيتوه وقفوا؟ اسمح لي. بغيتي ما تهضرش، ما تهضرش، نوقفوا وندوزوا للمرحلة الثانيه، ندوزوا للمرحلة الثانيه. لا، نهضر. بغيتك تشوف هاد الكاميرا. اكيد هو دابا فرحان وفي البلاصة اللي كاملين غنكونوا فيها. الحمد لله خلى ولاد مزيانين، الذكرى ديالهم طيبه، بنات ولا الدراري، خلى النسل. نتوما. تعملوا الخير وهو كاين الرضا، والحمد لله خلاه مرضيين. فما كرهتي تشوف الكاميرا اللي قبالتك وتقول له واحد الكلمه. انا ماشي من طبعي كيعجبني زعما نبان كنبكي ولا نبان متاثرة ولا شي حاجه. الله يرحمه كانت اخر زعما شوفه واخر لحظة واخر خرجه واي حاجة كنعملها في ديك النهار كانت جا عندنا الدار، كانت النهار كامل قضى معايا. في اي حاجة كنحصلها حنا كنقولوا باقي فيها سفيان ملهي مع المحل، في اي حاجة كان كيقول لي قولي انا نجي زعما نقضي معاك المسائل. vraiment ديك النهار كانت عندي vaccin ديال الياقوت ديال عامين، انا كنت تقريبا باقي نفيسة، يلاه ولات باقي ما عرفاش شنو كاين. نهار كامل هو معايا. سالم كيقول لي صافي انا نمشي موراه بلا ما تضغط على سفيان، علاش كيتعطل على سالم بحكم الضغط ديالو في الخدمه. vraiment قضى مع هذيك النهار كامل، و عارف يعني ديك اللحظة في ديك النهار تبدل كل شيء. ومن بعد انا من طبيعي انسانه ما كنبغيش نبين الحزن، ما كنبغيش نبين الحزن، ما كنبغيش نطلع، ما عندي حتى شي معنى انني نطلع في story في انستغرام نبكي ونشكي. حتى شي اي واحد في الدنيا عنده الهموم ديالو، عنده المشاكل ديالو. donc جاوني بزاف الانتقادات في شي ايامات، كلشي كيهاجمني، ولحد الان باقي كيجيوني شي انتقادات. باك يلاه ماتينا زعما عايشه حياتك، كيف تقدر تنسى، قلبك قاصح. المهم بزاف ديال الحاجات. غير علاش؟ حيت انا ما طلعتش في story باش نقول لكم دعيو معايا. زعما بهاد الحالة تاكدوا وانتم يعني في اي وحده عاشت الفراق ديال الاب ولا الام ولا اي واحد عزيز عليه، تاكدوا انه في كل نهار، في اي لحظه، في اي ثانية كدوز كتفكرك بديك الشخص، عمرك ما تقدر تنساه، خصوصا انه يكون يعني معك في حياتك اليوميه. ما تبقاوش تحكموا على الواحد. انا خرجت على الموضوع اللي عطيتيني، كيما تحكموا على الواحد، ماشي تشوفوا واحد ضاحك ولا معنى ديالو انه في قلبه بارد ولا فرحان. تقدروا تشوفوني الضحكة ديالي خصوصا هنايا كنشطح، ولكن قلبي عالم به غير الله. ما يمكنش تنسى الاب ولا الفرق ديال واحد عزيز عليك بين ليلة ونهار. مستحيل، يعني واخا دوز 10 سنوات ولا 20 عام تقدر ديك اللحظة تجيك بحال يلاه وقعت دابا 5 دقائق. donc مستحيل انني زعما انا كنهضر دابا وغنضحك، مستحيل انني ننسى با، مستحيل انه هو اصلا اللي ربى فينا هاد الخصلة ديال انك تضحك واخا شنو ما كان، ما عمرك ما تشكي على شي واحد اخر. شنو ما بغا يقولوا الناس يقولوا، لا يهمني. بهذا المعنى اللي بغى يقول لي قلبي قاصح، اللي بغى يقول لي ما فرحانة يلاه ما تباكتينا كتشطح تينا نشطة، بهذا المعنى ديال انا عايشه حياتي كيفاش ما رباني با، كيفاش ما زرع فيها ديك الخصيله ديال اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. قناعات هذوك كيبقاو قناعات شخصيه. ونقول لكم اللي فقد شي واحد عزيز عليه راه هو اللي غادي يحس بالحرقه ديال الفرق. الله يرحمه والله يوسع عليه. والفقدان ديال الاب صعيب على اي واحد، والمعزه ديال الاب بوحديتها عند اي بنت. كنشوف انا بنتي وجبد، وكنشوف كيفاش انها متعلقه بيا، وحتى في المرض ديالي صراحة كنت كنفكر اول حاجة زعما فكرت فيها الساعة اللي حسيت براسي صافي كنت وصلت لواحد المرحلة في المرض ديالي انني صافي كنقول صافي دابا غادي تخرج مني الروح، كنت كنفكر في بنتي، كنقول بنتي لمن غنخليها. فالحمد لله تينا خلى لك احسن راجل في الدنيا، وخلى لك احسن ابن واحسن بنوته واحسن عائلة، فالله يرحمه والله يوسع عليه. واكيد دابا يكون فرحان بك، وباقي خصك تحقق انجازات في حياتك باش يفرح بك اكثر. وفاصل ونواصل ونمشيو للفقرة الثانية ان شاء الله. ومن جو الحزن نمشيو لجو الفرح. عندكم واحد الفقرة مزيونه ان شاء الله ربي غادي نساو فيها هادشي اللي من قبل عم نضحكوا عن نشطوا. هاد الفقرة هذه هي ربط الكلمة، كنعطيكم جوج كلمات كتربطوهم بعضياتهم بواحد التسلسل يكون منطقي وسهل اي واحد يفهمه. مثلا قلت لكم السما والكرسي، السما كطيح الشتا، الشتا كطيح على الشجر، الشجر كيعطينا الخشب، والخشب شنو كيعطينا؟ كرسي. امور واضحة. مثلا قلت لكم حمامه décapotable، انا نزيد نغششكم، حمامه كترمز للمدينة ديال تطوان، تطوان كترمز للفن والفنانين ديما، وعلى راسهم زهير البهاوي. زهير البهاوي افضل اغنية عنده في يوتيوب من ناحية الارقام هي décapotable، يعني باينة. نقدر نمشي هيدا ولا هيدا، ديما خصكم تردوا معايا البال. صافي نمشيو يلا بينا. الكلمة الاولانية اللي غادي نقول لكم تربطوها مع بعضياتهم هي صوص اندلس وفردي. صوص اندلس وفردي، فردي سلاح، pistolet، سلاح، صوص اندلس، صوص اندلس. خذوا راحتكم واخا افكار شاركوهم معنا. الافكار شاركوهم معنا، ماشي تخليهم في عقلكم عاد تقولوهم، لا شاركوا معنا الافكار. اي صوص اندلس؟ اندلس فرد، يعني غيكون عندها علاقة بانهم يمكن وقيلا نفس الاصل ولا تقدر شي حاجه. تعاون راسك. فردي زعما مسدس. مسدس، سوس اندلس ومسدس. فردي، شوف انا هادشي الالغاز معاه. قربنا. انا كنخاف نخرج على الموضوع. ماشي مشكل، خذ راحتك. خرج الموضوع، خذ راحتك، حنا الافكار. خرج، خرج. خرج. يكونوا زعما المعلومات ديالي خاطئه. خذ راحتك، نصحوه. فانا مع كلمة الاندلس. سوس اندلس، اي صوص، خلينا بصوص sauce بيجي و pistolet وفردي. صوص بيجي وفردي، واخا. شو نقدر هي؟ نقول لك. الصوص بيجي كتكون في قرعه، يمكن ما عرفتش. كتكون في محل. كتكون في محل. والمحل؟ والمحل هو سفيان. وبات سفيان. انا هذه كنت عقولها وانا شفتوها تحفظت عليها. الشرطة عنده pistolet، عنده فردي. تحية لعمي الدم. تحيه. نمشيو للثانيه، وكنظن هذه سهلة وكاملين بكم عندكم هذه الحاجه، سهلة سهله، الجاذبية والمرايه. يلا فكر، حذر فزر، يلا سير. الجاذبية والمرايه. والمرايه، donc مرايه. لا، بدا لي من الجاذبية باش ما تلفش. نجيب لك من بدا من الجاذبيه. الجاذبية الاولانيه، الجاذبيه. الجاذبيه. على فكرة من محل كلشي. سبحان منير الله. منير حال وقيله الا وحده. الا وحده. انا عندي نيشان، ما عنديش. باش مع الله اجيني يقول سير اسيدي. الجاذبيه. نزيد نعاونك شويه. الجاذبية خليو والمراية. المتابعين انتم عطيوني اقتراحات. واخا، عاونونا الله يجازيكم بخير. الجاذبية ومرايه. شوف، جاذبية. الجاذبيه، يعني انسان جد جاي من جذاب، جذاب، عتلبس عليك، عتمشي عتشوف راسك في المرايه، عتشوف راسك انسان جذاب، يعني عندها علاقة بجاذبيه. ممكن. والله. انت نعطينا الاقتراح ديالك. مغشم باينة واقيلا عن صح. جاتني صراحة صعيبه. الجاذبيه شكون اكتشفها؟ هذاك اللي طاحت عليه التفاح. بالضبط. نيوتن. التفاحة الشعار دمن؟ ديال ابل. اللي عنده الابل شنو كيعمل؟ كيتصور في المرايه. كيتصور في المرايه. وانا قلت لكم عندكم بجوج بيكم الجاذبيه، سهلة سهله، انا كنظن المتابعين يكونوا عرفوها، زعما يكونوا زعما جاوبوها. سمحوا لنا على هاد قلة الفهم ديالنا. نمشيو نمشيو. يا سيدي الله. نمشيو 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 شي حاجة اخرى، مثلا فرضا الادوات المدرسية والضوء احمر. ادوات المدرسية والضوء. كلشي سهله، نبقاو بالهم كالخيل. الصعيبه. الادوات المدرسية و stop، يعني الاشارة في المور، ادوات. الادوات المدرسية كاين هو المكتبه كيكون فيها كيطلبوها التلامذ. تلامذ. والتلامذ كيقراو على اشارات المرور في المدرسه، وشكرا. ممكن كيقراو الاشارات المرور ولكن ما تلاقاوش معاها direct. مشيتي مزيان بهذا الترتيب. كيركبوا في الطوموبيل باش يمشيو للمدرسه، والمدرسة كتوقف. transport كيوقف. في ال stop. سلموا عليا، شكرا شكرا. واخيرا غششناهم ولكن مشغول، تبارك الله عليكم. دابا غنمشيو للمرحلة الثالثة اللي هي الفقرة الثالثة ديال البرنامج، فاصل ونواصل. ونمشيو للمرحلة الثالثة والاخيرة في البرنامج ديال اللاعب تحت الضغط. طبعا هذه اللعبة هذه ما نلعبوها حنا مخيمين، لعبناها. طبعا اللي كان كيخسر شنو كان كيعمل؟ كنحكموا عليه. يجيب شي بطيخه، شي دلاحه. دابا الحكم ديالنا بوحدو. يشرب شي بيضة خضراء. دابا خسر الحكم مع خلي واسع، خليوه لينا، ما نقولوش للمتابعين. انا كنت كنلعب معكم بزاف حيت كنت دابا تأدي. كنجري مور سالم. المهم اللعب هو انني غنسقسيكم، تجمعوا معايا عادي، تاخذوا بشرط انكم ما توقفوش، تكملوا بني، كتجبدوا اي حاجة كتنزلوها فوق. صافي، فوقاش ما بلا ما تطيح bien sûr. طاحت سالينا الحال، صافي. ان شاء الله. عندك طيحه على الظهر، يلا بدينا. باش نجاوب. بدينا، شكون يبدا؟ بداو بجوج عادي. دابا ما بقاتش اللي فهم دابا. لا لا، تبدا انت ولا هي؟ صافي، يلا. اللي فهم دابا، سير تفضل. بوتينه، لو ما كنتيش بوتينه ديال دابا شنو كنتي كتمنى تكون لو زعما كمهنه؟ كمهنه. نجاوب انا؟ لا، هي اللي خد وفك تجاوب قبل ما تنزل هذه. فكرتي دابا، تعطلتي، سير سير، صافي. والله الا كنت بالي كنخاف. ماشي مشكل. راه باقي دابا وقتك نفكر. تلعب بجوج. كمهنه نقدر نكون infirmière. infirmière. سفيان تفضل، بجوج تقدر تجبد انت معاها، ما تعطلش، infirmière. polyvalente. وعندك زعما انك تقدر تضرب لي برا وقادرة تستحمل الدم اي حاجه. خاف على راسك اشري. اصلا عرفتي ولا في الدار هيدا شي حبه شي لعيبة هيدا. يلو. اي الله يجيبك على ما خاص بس يكسروا النهار. المهم سفيان، واش ما جاتش شي لحظة وتمنيتي انك تكون انت في تلك الشرطة بحكم انك كانت الظروف مهيئة لك انك تكون شرطي وبوليسي؟ صراحة فكرت كيف ما فيها مؤخرا. كيف ما خاك معاد، كنوجهوا له التحيه، هو في سلك الشرطه، الحمد لله الامور دابا ماشي مزيان، باقي والو صافي يولي. ان شاء الله قريب تا هو يتافيكتا. هو ما لعبش، انت اللي كتلعب، هو جالس. انا لا، انا لعبت لا، خصك تلعب ومعاه جوج. صراحة فكرت فيها بزاف في واحد الوقيته، لحقاش انت عارف واحد l'avantage كيكون عندك ملي كتكون في السلك الشرطه، واحد الاحترام، واحد التقدير من الناس كبير صراحة الله، donc كتفكر ولا فكرت صافي فيها. تفكير؟ صراحة. ما كنظنش دابا بقى. لو ما يعني كنتيش حيت سفيان ديال دابا، شنو كنتي كتمنى تكون؟ كيفاش كنتمنى نكون؟ صراحة كاين شي مهنة محددة ما كانش عندي. ولكن كحلم؟ كحلم كنت كنحلم انني نكون لاعب كره قدم محترف. الموسيقى، كانت عندك موسيقى موسيقى. الصغور وكنتي كتبغيها؟ لا، ماشي بالصغر، ما كانش عندهم الصغر. الصراحه. هكذاك الموسيقى كانت الاخوان اساليب من اساليب النصب ديال سفيان على بوتينه. لا، ماشي على بوتينه، اسمع لي. من بعد ما عاد الموسيقى، يلا. صافي، جاب الله التيسير، تزوجنا بوتينه، حيدنا الموسيقى، الله يجعل شي بركه. صافي، ولاعبيه الكره؟ كنت كنتمنى. على فكره، باش تعرفوا، سفيان راه كيلعب كره مزيان. صراحة كنت كيلعب كره مزيان، وانا كنمشي نلعب معاه. دابا حاليا ما كنقدرش نلعب، ولكن الساعة اللي كنت كنقدر نمشي نلعب معاه كنت كنستمتع. كان ممكن كنا نشوفوا سفيان مودن جناح ايسر ولا ايمن؟ جناح طائر. طائر. جناح طائر. تدي كلشي بمكتب. كلشي. كلشي بمكتب، والحياة ديالنا حتى واحد ما كيعرفها. سير فيما فوقاش مشاكل. غتسالي، فوقاش غتكون، وانتم كتبانوا لي لاعبين مزيان. انا قلت لكم راه تريناو معايا، راه كنا كنلعبوا بزاف. فسير كمل. أنا لعبت. كتعطلوا عندكم بالنوبه ديك كنتسناو السؤال. لا، عيسر بني خذ راحتك. بلاتي سي سفيان. ايوا علي ولا سير وخلي. سفيان من شحال هادين دابا، واش تبدلت الشخصية ديالو؟ انه مثلا ما كانش كيسمع الهضرة مزيان، دابا ولا كيسمع الهضره، ما كانش مثلا كيتقبل المشاكل، ولا كيعرف دابا كيفاش يتعامل معاهم. طبعا حنا الرجال بالطبع ديالنا شحال هادي الزواج ديالنا ماشي بحال دابا. مثلا انا طاح لي الراس، انا كان ممكن انني ما نتقبلش بزاف د الحوايج يوقعوا في حياتي، ولكن حيت دابا عندي البنيته ديالي والحمد لله، كنفكر في الحاجه، يعني ما نتفادى المشاكل. واش كتفادى المشاكل مع بوتينه ولا صراحة شي بعض المرات كنتفاداهم، ولكن شي بعض المرات كيكون الراس معامر ما كتقدرش يتفاداهم. هو صراحة ما تبدلش بزاف من الزواج دابا، زعما بالنسبة كتطيح حدا راسك بحال اللي كتقول، ولا كانوا باقي كيتفادى راسو قاصح. المشاكل. شي بعض المرات صراحة ماشي، شوف، بزاف د المرات كان هو من منك كت وشكون كيقول اسمح لي الاول؟ تا واحد. لعبوا لعبوا. سالم، انا متاكد سالم ولا كيجي يقول اسمح لي. سالم، حتى سالم. حقا شي مرات يعني كي كتجبر وقعوا شي مشاكل ما الغلط شو ما كان جوج. يتسماو مشاكل، حيت كنبقاو نزيدو في الهضرة ونتنقروا وندبروا على شي حاجة banale. بس كيف كان ملي كنوقفوا ديك المشكل وكل واحد مثلا كيمشي يبدل ساعة اخرى، كتقول بصح واش من نيتي هادشي زعما؟ مشكل تافه. ما يستاهلش الدليل. بحال نقول لك كنرجعوا نكملوا سمع. كنرجعوا نكملوا الحياه، يعني مثلا انا في الكوزينة وهو كيتفرج في الصالون واحد الساعة د المكانه، مثلا نمشي نحط العشاء، كنرجع، بسم الله، قطع الخبز، صافي كمل. صافي. نكملوا الهضرة ولا نبينا عليه يصلي. لا، انا لا، مراتي ولكن كتوقف صراحة تما. شوف، كاين لا شي تقول سمح لي او لا، صافي تما وقفت. لا، كاين وكاين شي مشاكل كيستاهلوا أنها الصراحة كي يوقفوا خص على ضروري حدهم. تقول اسمح لي، وكاين شي مشاكل خص ضروري تكون communication، يعني يكون واحد الحوار، يجلس تكون تجلس تواصل. à table، تجلسوا شنو تقولوا à table. للناس اللي مقبلين على الزواج حاليا؟ شوف، بالنسبة لي انا رزقكم الصبر والطبلو. اذا كنت مقبله على الزواج، تاكد لا، لا. تاكد حقيقة انك اخترتي الانسان زعما. اخترتي الانسان الصح، وانك عندك الصبر انك تدخل في هذه الحياه. عندك الغرض اول حاجه. عندك الصبر انك تدخل في هذه الحياه، يعني هو ماشي مشروع ديال نجرب واش غيصدق لي الزواج ولا لا. خصو يصدق، حيتاش هي حياه، ما يمكنش وصدق انك صدق هنايا شوية. ما يمكنش انك زعما تخلى على الشريك حيدا بمجرد انكم وقع واحد سوء تفاهم ولا كاع جوج ديال سوء خصو ال bateau التفاهم. يكمل. خاصكم تكملوا، حيتاش ما كاينش زعما شي حياة بلا مشاكل، وما كاينش شي جوج ما كيتفاهموا 100%، مستحيل. طبعا. donc خصكم تصبروا شويه. الا شفتوا شي جوج صابرين عرفوا ديرك على واحد. على واحد، خصكم تجبروا نقطة اللي تقدروا تصبروا ماشي عليا، ماشي عليا، درت عليها. وحتى شي عليها مسكينة. سمعت درت عليها، غطيها. راحة. حتى شي couple ما parfait، donc ما كاينش شي حاجة مثالية. ما كاينش شي واحد مثالي. انا بعيوبي وسفيان بعيوبو، وكنحاولوا زعما. نتاقلموا مع الوضع وصافي. يا ربي. ولا بنا عليه صلينا. ان شاء الله يا ربي. انا كنتوقع سفيان تجي من عنده المبادره. ان شاء الله. ياك؟ بحال. آه. لا، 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 ما تغشش بني مكادة. غشنا فليس منا. لا لا، انا مأكد. How are you? How are you? بالنسبة للسوشيال ميديا اللي هضرتي عليها قلتي، بالنسبة بعض المرات كيوقعوا شي حوايج في السوشيال ميديا اللي كيخليو الانسان انه يفكر يبعد كاع. بعض المرات شي ناس، كيفاش تينا كتشوف ان بعض المرات شي واحد كيبغي يخترق ديك ال buzz، ديك تكون شي حاجة هي باينه، هو ال buzz خايب، ولكن هو كيبغي يستغلو باش انه يزيد les followers. بحال قلتي قبيلة تينا، كان بامكانك انك تخرج تبكي. صور كبار. وتعمل، وكملتيها في قلبك وقلتي انا ما نزلش مع الناس داكشي هذاك، نبارطاجي معاهم الحاجة مزيانه. كيفاش كتشوف تينا هادشي دابا؟ حنا فين ماشيين؟ لان الطريق ديالنا ديال السوشيال ميديا راه شوف، صراحة ماشى في واحد الطريق. انا ماشي بزاف فاش بدينا السوشيال ميديا، من 2019 بالضبط، يعني دابا تقريبا 6 سنين بدينا السوشيال ميديا. صراحة كانوا الناس قلالين، ناس قلال، ناس قلالين ونقيين par rapport اللي كاين دابا. صراحة انا طبعا ماشي اللي جداد راه خايبين، ولكن تخلطت الدعوة بزاف. تخلطت الدعوة نسبيا. انا بالنسبة لي السوشيال ميديا، شوف، كتعطيك واحد الطرف الخبز باش ما نكذبوش، ولكن انا بالنسبة لي حنا ماشي اساسي، حيتاش ما يمكنش تكون هي ال plan A. هاد الهضرة اللي قالت بوتين نقدر انا ننصحكم بها، الناس اللي باغيين يدخلوا السوشيال ميديا ما تعملوهاش هي. ماشي فلوس. surtout لا، surtout الا كنتو زعما جوج الناس غادي surtout. ما باغينش، هما باغيين يكملوها كامله، ما باغينش يتعاطفوا معايا. الا حيدتي غطيح. غنتسحروا هنايا. surtout الا كنتو جوج الناس باغيين يكملوا حياتهم مع بعض. اما الا كان واحد، يعني شخص بوحديته، هو حر، ولكن جوج الناس حاولوا محسوبه. لا، حاولوا ما امكن انه يكون plan B، لحقاش هادشي، فهمتي، داكشي ما مضمونش. عرفتي، شتي دابا مؤخرا عبد الرحمن، دابا حنايا عندنا واحد ال concept ديال ال couple، ياك؟ شو دابا les couples، شو ال concept ال couple في ماشيش من تيجي. انا صراحة هذا ال couple اللي هضرتي، انا بعض المرات كنتجنب انني نصوروا ولا نبارطاجي التصويره، واخا هي التصويره، واخا انا ما كنعمل حتى شي حاجة ماشي هذيك، ولكن هي ما نتحطش في ديك المقارنات. رجعنا كان voilà. نقول خليني اذا العائلة انا وبنيته ديالي وهي تعمل الخدمة ديالها، واخا ما كاين حتى شي. بعض المرات الناس كيدخلوا كيسقسيوني، كيقولوا واش هما مدابزين ولا راه ما مدابزين ما والو، ولكن ال concept ديال ال couple ميع. اختلط الحابل بالنابل. ولكن إن شاء الله افضل شوف. انك ان شاء الله غادي نرجعوا وغادي نقيوه ان مزيان. شاء الله غادي يطيح حتى هذا الشيء ان شاء الله. لا. بوتينا صافي. ماشي اصلا كتسنى وصل. لا تينا. هادشي هذا وصل. سيدنا، تبارك الله عليكم. بوتينا، جات المبادرة من عندك، انت اللي طيحتي هذا، انت اللي انا طيحت. انت اللي طيحتي هذا. بحال قلت تلصق فيا. ما واحد فيهم كيلصق في، شكون اللي يطيح؟ شكون اللي يخلص العشاء؟ الاعتراف بالذنب فضيله. لا، عطاكم الله الصحه، اصلا بديتوها بزاف. فتبارك الله عليكم. الله يبارك فيك. سيرنا، تبارك الله عليكم، كنتمنى نكونوا خفافين الظل عليكم وشطنا وضحكنا. داكشي. سمحوا لي. شكرا بزاف. وكلمه اخيرة بغيتكم تقولوها للمتابعين ديالكم عبر ميد نيوز وعبر برنامج الكلمة هي كل شيء. تفضلوا، واحد الكلمة عاد نعطيكم واحد الحاجة مفاجاه. تفضل لاله. الكلمة هي كل شيء. ها الكاميرا ديالي هي هذه. donc الكلمة ديالي لكم هي انني ان شاء الله نكون، زعما كيف ما عرفتوني النهار الاولاني، ان شاء الله نبقى نبارطاجي معكم الحاجات اللي كيعجبوكم نتوما، نبقى خفيفة على قلوبكم. ان شاء الله عمري ما تحشم وتشوفوني في شي، زعما في شي situation story ماشي هي هذيك وشي موقف محرج، ونتمنى زعما نتوما هما السند من بعد سفيان طبعا، انتم هما السند ديالنا النهار الاولاني، وكما نقول لكم I love you followers still. تفضل، الكاميرا ديالك ليها. الكلمة هي كل شيء. الكلمة اللي غنقول لكم انا هي اول حاجه، عواشركم مبروكه، رمضان كريم، غيدخل لكم الصحة والسلامه. طبعا نتوما هما في حلقة بوتينا هما السند ديال اي واحد داخل في السوشيال ميديا، يعني حنايا كنعملوا شي حاجة باش نعطيوها لكم نتوما كمتلقي، فكنتسناو الردود الايجابية ديالكم. فتبارك الله عليكم، ان شاء الله ديما بقاو عند حسن الظن ديالكم. شكرا بزاف والسلام عليكم. سفيان، تبارك الله عليك. اختي بوتينا، الله يبارك. الحضور ديالكم بعدا نعطيكم واحد التذكار بسيط تقدروا نتوما تقراوه. الحضور ديالهم هو عمل خيري في توزيع قفوف رمضاني، رغم انني ما قلت لهمش في الاول، كانت الدعوة انهم يحضروا معي البرنامج. ولكن ان شاء الله يا ربي غتشوفوا هادشي هذا بعينكم ان شاء الله يا ربي. إن شاء الله. فمرحبا بكم، شكرا على ان المبادره، شاء الله. والله يجعل في ميزان الحسنات آمين. ديالكم. الله يتقبل. وهذا كتذكار بسيط كبداية ديالي، تذكار لي لكم وليكم لي حتى انا. وان شاء الله يا ربي الطريق طويلة والاحلام ديالنا باقا مستمرة ان شاء الله إن يا شاء ربي، الله. ورمضان باقي مستمر بالضحكه والفرحه والسرور، وباقي حلقات اخرى ان شاء الله يا ربي. في الكلمة هي كل شيء على ميد نيوز. دمتم في رعاية الله وتهلاو في راسكم وتحية طيبه.